ودخلنا اتوبيس، طبعا جايبين لنا اتوبيس مخصوص عشان احنا ناس مهمين، مفيش حد غيرنا في الاتوبيس. جايين متأخرين آخر ناس. طائرة هتطير الثانية كانوا مستنيينا، مفيش غير الكباتن حتى مش لاحقين نظبط حاجتنا. الجو حر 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 حر. وصلنا في مطار سريلانكا وهنلف تاني ونرجع. نغم اهي، نغم باي باي. دي اتوبيس مخصوص مش حد عشان تعرفوا ان احنا مهمين. يلا استودعكم الله. وصلنا طالعين نجري، مفيش حد راكب غيرنا. ونغم جت. باي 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 باي. طلع زي ما انتم شايفين حد غيرنا، حد كمان اللي كانوا معانا طلعوا بتوع طيارة تانية. خدناهم في سكتنا، ركبوا على حسنا. يعني احنا باص مخصوص VIP woman، VIP daughter، وانا VIP man. وادي طيارتنا، الناس كلها جايه في باص واحنا جايين في باص لوحدنا. تقريبا كانوا ناويين يخلعوا الزبون. Halo, assalamualaikum. How are you? Yes. وصلنا من الطائرة. إنني أبعد. وصلنا من الطائرة. أخرجوا. طائرة صغيرة دي. السلام عليكم. هايلو. السلام عليكم. السلام عليكم. I go one. Can you welcome? Long life. Thank you. I go one for all of you. ونحن نتقدم إلى المقعد. الزحام. أعتقد أننا قربنا على مقعدنا. نتجه إلى ماليزيا. بعد ما ركبنا الطيارة طالعين نجري، مفيش نفس. جابولنا باص لوحدينا. هو حر واضح، جايين من تلج. يعني وانا بركب الطيارة كان على السلم طرنا من الباب. احنا مية، احنا مية. نضيفة.
حتى مضيف قلع الجاكيت اهو. الدنيا حر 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 حر. باي باي. نحن نتجه الى كوالالمبور. هنشوف بقى مين اللي عرف الحل. لسه انا مش بذيع، ده لسه الفيديو هيتبعت لما نوصل عندنا. دلوقتي مفيش نت، لما نوصل يبقى في نت هنذيع. مش النضاره دي بتاعتي مش باينه. عموما اللي هيفوز معانا زي ما وعدناه بالجايزه لو عرف احنا فين. احنا طبعا كوالالمبور دي عاصمة ماليزيا، بيقولوا عليها ماليزيا. اوكي باي باي.